شنو اكل بيومي؟ وبعدين بيه هو القهوة، هاي طبعا بيها چيلة واحدة شكر كولاجين. وطبعا هذه هي لان احنا صار عندنا خريف اخيرا، so راح اشرب ال pumpkin spice coffee. الاكل اليوم جبن، خبزاية، لحم دجاج بال Cajun، microgreens فوق كل هالموضوع. بس تسألوني شنو هال microgreens اللي خليتيها؟ النبت مالت البروكلي، هاي شغلات ياخذون بس الحشيش مالت البروكلي basically، يغسلوه وينظفوه ويقدرون يخلوه على الساندويتشات هنا بكندا، بكل مكان. I don't know، maybe هذا I think European thing، I'm not sure، يعني أوروبي لو أمريكي لو كندي، بس إنه I don't know، أنا تعلمتها من الناس اللي أشتغل وياهم بالشغل، ياكلون هيج، ايش أسوي؟ رجعت للبيت تعبانة، butter chicken. شعري سالفته سالفة، لا حد يحكي كلمة والله. مثرومة دجاج، هاي الصوص من الخضروات ويا بصل بالزلاطة. guys، كنا طالعين بأمان الله، وما أعرف ليش أنا وياها قلنا okay نريد نستلة ونريد فد شي، فجبنا ice cream. هذه drumstick، ومال ماما already عضتها. هذه رولو، خل اذوق الرولو، اوقفوا. طيبة. مالتي salted caramel. دائما اخذ هاي ال drumstick، احبها. peanuts وياها همين شو اسمه كراميل. خلون ice cream ما تكون calorie deficit. انا already اكله كلش قليل، اكل هاي ما راح اسمن. اخذ fiber. وراح اخذ بيوتين، وهذا هو كان اكلنا لليوم، واشوفكم فيديو ثاني. bye bye bye.